16 مليون تاخذ لك شقه بالطريق ولا الطريق الموزر ولا الطيب، قريبه على الدرك الملكي وعلى المستوصف ديال ولا الطيب وعلى الطريق الرئيسية اللي غادية الموزار، وقريبه من المدارس ومن المساجد ومن السويقه ومن جميع المرافق اللي تحتاجها في اليوم ديالك. شقه جاتنا بصالون كبير، مطبخ وغرفه كبيرة وحمام وطواليط، finition عالية الجودة. وبهذا الصالون كما كتشوفوا معايا بهذه التفريشه، شقه ممتازة في الطابق الثاني. هذا المدخل الرئيسي كما كتشوف معايا بهذا الباب ال blindé الممتاز. الناس اللي كتقلب على تاخذ شقه بهذه الاثمنه ما عليها الا تواصل معنا دائما في عقارات الصحراوي بفاس، اللي كتحاول تجيب لكم الجديد بشقق ممتازة ورخيصه ديال الدرويش. هنا كيتواجد مرحبا اكرمكم الله. هذا الحمام، شقه ممتازة وفيها ثمن مزيان بالصالون ديالها المفرش 16 مليون. هنا كيتواجد مطبخ مجلج كما كتلاحظ معايا كما ينبغي، يمكن لك تزيد فيه الا بغيت تزيد من الفوق تقسمو او من التحت. هاد الشقة هادي راه بالماء ديالها بالضو ديالها مجهزة، كلشي داخل، يمكن لك غير تقلبوا في سميتك. كنحاولوا نوضحوا لكم ونعطيكم المعلومة كما هي باش تجي تشوفوا، تجي ناضي ما تجي الا تقضي الغرض، تجيب غير حويجاتك. هذه الغرفة ديال النوم اللي غرفة كبيرة وبتهويه كافيه والشمس طيلة اليوم في الشقة ككل. الناس اللي كتقلب على شقه بالمساحه ديال 68 متر وبهاد المواصفات تجي تشوفها في عين المكان. ما تنساوش تشتركوا معنا في القناة باش يوصلكم دائما الجديد في مجال العقار. هنا كيتواجد بلاكار، شوف معايا الصباغه بلاتينيا ريجه في الشقة ككل في اللون الابيض، السده فوق من الحمام. هذا هو الصالون المربع كما كتلاحظ معايا، هذا الصالون غيبقى كما هو بهاد ال design البلدي كما كتشوف في ال plafond ديالو. ما تنساش الاشتراك والى شقه جديدة ان شاء الله، والسلام عليكم.